تساعدني. شيراز، رفعت، أنا حاولت بس هو ما سابنيش، حولني المسخ. أنا منعتك تودي الموميا للمكان الغلط ووصلتك للكهف. انت اللي وقفتي طه على سور السطح. ما كنتش هسيبه يموت، كنت مستنياك تطلع وتلحقه، بس ما كنتش راضي تشوفه. كان لازم أعمل كده. حاولت أحذرك، كتبت موتة على الحيطة، وحاولت أحذر هوايتك، بكيت رضا عشان ينقذك. الجاسوم كان بيحبسك في المتاهة. ما سألتش نفسك ازاي كنت بتصحى كل مرة؟ يا رفعت، المتاهة هي عقلك، اوعى تسلم عقلك يا رفعت. عقلك جوه حاجة أهم مما تتخيل. ما حذرتنيش. ليه ما قلتليش من الاول؟ طول ما كنت محبوسة في البدروم كنتش أقدر أكلمك يا رفعت. كنت فاكر ان انت امال مين اللي ورا الاذى ده كله؟ لوسيفر. لوسيفر، الشيطان. الوداع يا رفعت. شيراز استنى. مش بإيدي طبعا إني أقولك إني تهيل للأبد. مش هنفضل مع بعض يا رفعت، بس أنا هفضل أحبك للأبد. ماجي، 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 ماجي.